السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم اثاث الثقة. خوتي la chambre كابيلا راهي عودت ولات وبقوة. هاد la chambre اللي مخدومة كامل en bois hêtre، خدمة تاعها بزاف شابة ما شاء الله. قبل ما نبداو في الشرح تاع هاد la vidéo، abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا معنا زر الجرس، وما تنساوش تبارطاجيو لنا وتخليو لنا les commentaires. نبداو على بركة الله ب la garde-robe اللي فيها 2 متر 52 وفي الطول فيها 2 متر 20، حاجة ما شاء الله. 4 portes coulissantes، فيها 2 portes à panneaux، 2 portes avec miroir في ال noir. شكل خارجي bien décoré كيما راكم تشوفوا، تحفة ما شاء الله. نتقربوا ونشوفوا في البيبان طرف خاوتنا فيهم هاد le design اللي يخرج بزاف شباب، فيها miroir كامل في ال noir من الداخل، راهي بال flammé، حاجة من نوع الرفيع. فيها هاد les poignées اللي خرج بزاف شباب خوتنا. نزيدو نروحو نشوفو التقسيم الداخلي واش فيها. فيها trois séparations، الجهة اليمنى والجهة اليسرى، فيها quatre étagères يعني خمسة دفات bien finies. في الوسط درنا لكم séparation côté homme côté femme، deux étagères و un tiroir من تحت، حاجة ما شاء الله، و espace pour la traîne. بالنسبة la coiffeuse خوتنا فيها style L، فيها quatre tiroirs و un tiroir sur le côté خاوتنا، بزاف شباب كيما راكم تشوفوا. فيها زوج مرايات، وحده طويلة وواحدة جاية carrée خاوتنا كيما راكم تشوفوا، encadré كامل en bois hêtre. بالنسبة les tiroirs فيهم هذاك les poignées اللي شفناه في البيبان تاع la garde-robe خاوتنا، حاجة ما شاء الله bien décoré، la finition من نوع الرفيع. فيها من الفوق قاعدة زجاجيه بال noir، خرج متناسق مع المرايات اللي كانوا في la garde-robe كيف كيف، يعني من ناحية ال design من ناحية التصميم راهي متناسقه. les quatre tiroirs كيما راكم تشوفوا الله يبارك، رايه تركيه، ouverture facile، الشكل الخارجي تاعهم بزاف شباب. ال finage تاع هاد la garde-robe وهاد la coiffeuse وال chambre كامل بزاف شباب. نزيدو نروح نشوفو le lit اللي مخدوم كامل في ال un mètre 90 sur un mètre 60، راهو كامل مكمول بال capitonné صاير داير كيما راكم تشوفوا خاوتنا في ال anti-tache، حاجة ما شاء الله. la mousse تاعو بزاف كبيرة خوتنا كيما راكم تشوفوا، très bien fini. بالنسبة les tables de nuit، table de nuit في ال simple خوتنا، فيها deux tiroirs، فيها هذاك les poignées اللي شفنا un peu partout بهذاك le motif خوتنا، رايه تركيه، ouverture facile، ومن الفوق فيها قاعدة زجاجيه، حاجة ما شاء الله. هذه هي la chambre كابيلا خوتنا اللي عودت ولات بقوة، واللي السعر تاعها راهو ب 22 مليون و800 مع النقل والتركيب الكامل الولايات. نذكركم هاد la chambre راهي مخدومة كامل en bois hêtre، الخدمة تاعها la finition الله يبارك، جميع واحد استفاد منها قال الله يبارك. تا ولا انت لاك تشوف فيا، اذا عجبتك la chambre تقدر تحجز ولا تتصل بينا في الارقام اللي راهي ظاهره في اسفل الشاشة. انا بقى لي نقول لكم اخر كلام، سلام.